ال scene السوداني، كولو يدمر ال scene السوداني، كولو ينزل ب track جديد، كولو ي diss اواب عاطف باقوى diss في الموسم. زمن ماشي baby الساعة tick tock، في رابر حقيقي وفي رابر تيك توك. صح رابر تيك توك والحاغي ذاته كبس. شباب، قبل ندخل في الموضوع لا تنسوا الاشتراك والضغط على زر ال like، لانه الموضوع حار حار من الفرم. والآن مع المفاجأة الكبرى سمير سكرة، سمير سكرة. ما تد... زي ما شايفين كولو يا شباب داخل هنا بقوة، معاه اصحابه داخل، والان مع المفاجأة الكبرى. ما نحرق، خش. تقص ما تحكم، ما تشوف الغلاف، انا كتابي مشفر، لا لما بتقري حتلقى الكلاب جاي عليهم انياب، وحتلف حتلقاهم زو شدد وجري مالنا. هو قال لك ما يخدعك الغلاف، انا شغلي من جوا شغل كعب، ما تشوف الغلاف من برا ده وتقول الزول ده حنين. نخش. لنا نهاري وشابكنا نظري وتطبيل اللي بيبيع ارقامه بالرخيص ده الكيف. هو شابكنا نهاري وشابكنا نبري، قال لهم تطبيل للزول اللي بيبيع ارقامه بالرخيص. سوقة مرة قروش ومرة تكفي السوقة، مرة مسيخة ما نقدر نذوقة، ومرة ظلامة مرة شموعة. ما يتنفخوا يركبوا كل المرة راقد لهم تحريص، وبصوغة اصلية دي طلقة مسدس مثير للجدل، كله باسمي بيتحدث سالك. ووو قال لهم هو مثير للجدل، الكل باسمه بيتحدث، صغير عمرا لكن كبير عقليا يا كولو. خش. جوا عمره ما بتتعكس، صح رابر تيك توك والحاغي ذاته كبس وهي ذاتها. قال لي صح رابر تيك توك والحاغد ذاته كبس، يعني تكبيس تكبيس في التيك توك، وهنا هو قاصد منو زي ما شايفين. في رابر حقيقي وفي رابر تيك توك، قاعد في القمة وبعاين من فوق بس. ذاته حلاوة من جوا بنياته، لو جينا تصعلقنا زطش في الشفاته، ورقكم ضعيف المربوطة دي قاعد دا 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 لوكو قام من تمها لو مي وهم وهام فعل وكلام لانقا حنك سام، مش هي كده لا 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 تمام، لو دايرينها كده دلالة. لا لا تمام. ما دايرينها كده دلالة تمام، لا لا تمام، لا لا تمام، لا لا تمام. مشرحهم حالتي ما طلعت السر، فكيت ال track قاعد بجس النت. shit يا مشرحهم، قال لهم حالتي ما طلعت ال scene. إيه كولو اسمه بس شريحة في ال scene السوداني، حالته لسه ما دخل بقوة. في rap scene بتهيت وهي ادتني هيك جيت جيت فتعت كان شو عرض respect فرط من غير نط وسيخ طرتك. ذكركم بشنو؟ ها؟ ماما وشفاعة ومكسورة ومصاعة ولداغة. لا لا نضبط انطمط وماملة والشغلة فانفحم فيك لجام حرير الرم فربط حزام. اقسم بالله ال flow هنا عالي جامدي والله، يذكرني بالخليفة بس. تحذير دعام وهوي ليه قدام يستلم يا لا لا تمام، لا لا اصلية ممكن اجيب اخد حكم اعدام قبل ما احنك في ناسي وهمية زوزو اهمية ده. ممكن اجيب اخد حكم اعدام، هنا قاصد القتل العمد المادة 130 يا صاحبي. خش. ما عادية ومهم بلا كله ده قلب حق ده 1% وزيه في كمية، واللحمة دي جاتني لما ابقي جزار. لا لا تمام، لا لا دسيس كده داير اختمه. قال لهم كده يا جماعة انه زيه 1%، تمام، بمعنى انه هو بيمدح في نفسه انه كوله زيه ما في، عامل ضجة مثير للجدل في ال scene السوداني. لو سألتك قلت لي نيمة، مرات ببقى جاكم مرات ببقى ريمة، عاملة كرهاني وهي نفسها كلمة، وبجاهي غشاك ما تناقش لو انت ما مقفل وراك، ومنافس في روحي ضد روحي في track كله والعمالقة chapter التاك شي. قال له ما تناقش لو انت ما مقفل وراك، بمعنى انه هنا زي اللي بيقول لي اواب، تمام، انه يا اواب انت بتعمل فيها بتكرهني لكن انت معجب شديد. الحاجة الثانية انت لو ما مقفل صح، تمام، لو ما مأمن وراك ما تناخذ ساي. بقول لك كولو والعمالقه chapter attack، بمعنى انه كولو هو ما براو، معاه كميه عمالقه معاه في ال team. طيب قاتل هنا توش كيف كيف on these niggas ما تدوش دي دار قروش، واخوك سلطعون وما بمرق قروش الا لو زبون ده عامل زي دوش. لا لا. أوه. قال له الا لو الزبون ده عامل زي لوشي. طيب هنا هو قاصد شنو؟ هنا بيقصد تشبيهين، انه اواب ده بيشبه اواب بانه عامل زي لوشي، الحاجه الثانيه عامل فيها انه ما بيدع قروشه الا للحاجه يعني لما يكون لها قيمه. طبعا هنا هو كنايه عن انه لوشي دي يعني بنت سمحه وفاتنه والحاجات زي دي، وهو في نفس الوقت بيقصد انه اواب زي البت او اواب عامل فيها زي لوشي، فبالتالي هو مستعد يخسر فيه اي حاجه. تمام؟ لا لا تمام، لا لا تمام، لا لا تمام، دايرينها كده دلالة تمام، ما دايرينها كده دلالة تمام. لعبة قاينة تتعور وانا نجم ستار اصلي بنور، وانا كده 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 فاتت انا تتعور حقة تزد كان تقلب وهوبة، خليت في رايتي بارد قلوبة، شباب تعبانة قرب وصوبة، انتهت القصة درع محبوبة. لا لا تمام، لا لا تمام، لا لا تمام، لا لا تمام، دايرينها كده دلالة تمام، دايرينها كده دلالة. للتمام، لا للتمام. طيب يا جماعة، هنا كونه بقول لهم لو دايرينها كده لا لا تمام. هنا بل و diss لاي زول في ال scene السوداني، اي زول ظاهر في الساحة وشايف انه داير يقلل من مكان كولو. كولو هنا بقول له لا لا تمام لو دايرينها كده، وهو بصريح العبارة هنا قاصد اواب، ووجه له كم كلمة زي ما شايفين في نغزات بسيطة هي ما كثيرة. كولو هنا بيحاول يفرض قوته ويفرض نفسه ويطلع يسيطر على الساحة ويقول لهم انه انا حتى لو رابر تيك توك انا قاعد هنا وانا موجود وانا متربع وانا اسمي بس مثير للجدل، وانا حاليا حتى الان انا ما دخلت ال scene السوداني لكن مشكل خطر وعامل لكم زعزعة، فهمتوا؟ وكل زول داير يجيب اسمي زي ما قال لهم سولجا، كله قاعد يجيب في سيرتي عشان اسمي بياكل عيش، تمام؟ فكوله هنا برجع بقول لهم انه انا رابر تيك توك زي ما انتم بتقولوا، لكن انا مثير للجدل وانا حالتي لسه ما دخلت ال scene السوداني، هسه عامل لكم قلقله ومتربع هنا، تمام؟ شباب زي ما عارفين كونه رابر صاعد جميل فنان احنا بنحبه ومبدع، نتمنى له يستمر ويحاول يبدع زيادة ويطلع تراكات حلوة. وانا صراحة اقسم بالله النقلة اللي عملها كولو في ال track ده عجبتني شديد، بدون ما يستخدم ال auto-tune وبدون ما يغني R&B وبدون ما يستخدم ال full effection، فبالتالي كولو ابدع وانا عجبتني شديد يا كولو. التحية الكبيرة لكولو من قلب اي مكان في كامل الوطن، تحية لكولو يا شباب، ونتمنى نشوف مزيد من البل والفتك والمتك ومزيد من الدسات ومزيد من الحرب ومزيد من السوخوي والطيران، فهمتوا؟ طيب يا شباب لا تنسوا الاشتراك والضغط على زر ال like والمتابعة ومراسلتي في الخاص، شكرا.